اهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا للجميع من اي بلد. ندخلوا الموضوع مباشرة. غادي نتكلم لكم على واحد تكلمت عليها، ولكن غنعاود نتكلم عليها لان باغا كتعرف خاصة ساهي وكتقلب. داروا ميزاجور بالنسبة لهذه المقاطعة الجميلة جدا، لان عندها بحر، عندها مناظر خلابة، ومقاطعة صغيرة ناطقة بالفرنسية والإنجليزية. يعني الناس الفرنكوفون المغرب العربي عندكم حظوظ أكثر حتى الدول العربية، ولكن هذه فرنكوفون كتدخل في ذاك البرنامج ديال لا موبيليتي فرانكوفون. يعني تقدروا تقدموا فيها. وكيف غادي تشوفوا معايا، ما غاديش لأن فيها برامج كثيرة، غادي نركز لكم على عقود العمل. والناس راه تاهم الناس اللي بغاو يديروا لونطري اكسبريس تاهم ممكن يعملوها، ولكن نعطيكم الشركات اللي عندهم une désignation désigné يعني الشركة عندها لو دروا، عندها لو بريفيلاج باش تشغل عامل أجنبي وتعطيه الإقامة الدائمة. ردوا البال اش كنقول، إقامة دائمة ما تجيكمش غريبة. نورمالمون في أغلبية الشركات في أي مقاطعة مني كيعطوك أوفر دومبلوا، اش كيعطوك بيرمي ترافاي، يعني تصريح عمل مؤقت سنة سنتين، وكتبقى تشوف من بعد واش تقدر تجدو ولا تقدم. نو، هاد المقاطعة الاستثنائي اللي عندهم شركات لا عطوك عقد عمل كيساعدوك باش تجي مقيم دائم، ريزيدون بيرمانون. شوفوا معايا الشركات هما الاولين وانا نشرح لكم الاجراءات. كيف كتشوفوا بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك امبلويور ديزيني باش تفهموها. ما نكثرش، انا شرحت لكم سي كوا ديزيني. يعني عندهم دابا هادشي تعرفوه، عندهم لو بريفيلاج، يعني دازو من واحد البروسيس، من واحد الاجراءات ديال بيرو ديميغراسيون ديال ليل دي برانس ادوار، وعندهم هاد لو بريفيلاج، ما غاديش نقولوا لو دروا، عندهم هاد المسياس باش يشغلوا الناس خارج هاد المقاطعه دي ترافايور، سواء كنتي داخل كندا بالنسبه لي زيتيديون ولا اي واحد ما عندوش لو ستاتيو ديال ريزيدون ولا سيتويان، مقيم ولا مجنس، ولا لي ترافايور اترونجي، العمال الاجانب. هاد لا ليست هي هادي، شوفوها مزيان. غتقول لي اش كنوريكم هاد لا ليست؟ سهله، دائما كنشرحها. هادي راه طريقه من طرق الذكيه، غادي نقولوا بحال هكا بون استراتيجي، يعني استراتيجيه مهمه. شوف انت شنو الدومين ديالك، خذ اي شركه سير لجوجل، دخل لي من الموقع ديالهم، غادي تشوف الغوسورسيمان ديالهم اش طالبين، ابليكي ديريكتومون، لان غادي تكون متاكد ديجا ان هاد الشركه راه عندها كتشغل عمال اجانب. هادشي دائما مجانا. كتوصل بشي رسائل بحال شي ناس راه جاهم عقود عمل، منهم جزار، منهم واحد تكنيسيان، منهم وشي مكتب قال لهم بون باش نكمل معاكم جاه كلشي، قال له خصك تعطيني 3000 دولار. هادشي راه ممنوع. انا كنصحك ما تعطي حتى شيء وتواصل مع المشغل مباشره، لان انا مشيتي قلت لي راه غادي نتواصل مع المشغل مباشره. اش كنقول لكم؟ سجلوا المكالمات، سجلوا المحادثات باش تكون عندك ان بروف. راه هذا كيتسمى نصب، ويسدوا له المكتب وتابعوا حتى في البلد ديالك. عند بحال المغرب عند وكيل الملك بتهمه النصب والاحتيال، ما عندوش الحق. بون، هادو كلهم شركات يعني تقدم لهم. انا نخلي لكم هاد الشركات، يعني فيهم الكثير والكثير. هادو دي زامبلويور ديزيني مرخص لهم لاعطاء عقد عمل و اون لاتر دابوي، رساله دعم من الحصول على الاقامه الدائمه من داخل البلد ديالك، ماشي بحال الاخرين. هذا هو الاستثناء اللي عندهم. هذا كيهم الشركه. كنعطي لكم كمثال باش تفهموا. Les employeurs doivent obtenir une désignation provinciale pour participer au programme pilote Atlantique. راه كاين لي travailleurs semi qualifiés, hautement qualifiés. كاين ثلاثه الانواع اللي كنقول عليهم دائما. هذا كيهم الشركه. هذا باش نتفاهموا، باش نشرح لكم شنو هي هاد ديزيني. خصو يعطيك اوفر دومبلوا، الشركه كدير اوفر دومبلوا وكدوز عليها شهر كتانونسيها، وتا واحد ملي كيتقدم ليها من حقه كياخذ هاد اليو ام تي ولا كياخذ هاد ديزينياسيون من هاد المقاطعه برانسيدوار، وكيمشي يجيب عامل اجنبي شهر، ولكن خصو يكون عنده البروف انه راه انونسا. لا بريبار كيديروا دي زانونس في كيش امبلوا ولا في اي مكان حتى حد ما كيجاوبهم، اذا كيمشيو يجيبوا واحد خارج المقاطعه، خارج كندا. بوندون
ان موا اون موان او موان. شفتوها ها هي لي زوف دومبلوا بيبلي شي كنقول لكم راه القانون. هما هذه راه طريقه. راه كاينين الناس كيتصنتوا كيتشاهدوا الحلقات عندهم عائلات عندهم كنتوصل بهم عندهم دي زافير هنا في كندا في مقاطعات. كاين اللي عنده شركه صغيره، كاين اللي عنده كل واحد عنده دي ريستورون. داكشي راه ممكن يدخلوا في هذا النطاق هذا اللي عنده كيسوق فيه هاد الشروط اللي كتشوف. قول له يقراها ويشوفها. هنا كانت فيه الشروط راه ممكن يدير لك اوفر دومبلوا. خصو يكون يفو ريبوندو كريتير دوموندي. هاد لي كريتير اللي كتشوفوا هادي غادي نخليها لكم تاهم. هادي كتهم المشغلون ماشي نتوما باش نتفاهموا. هاد اوفر لا دوموند دابروباسيون ماشي ليكم نتوما المشغلون. اكزيجونس لينغويستيك ايتود كلشي هادشي خصو يعمرو باش كيحصل على لا ديزينياسيون. هادشي باش نشرحو لكم سريعا. علاش؟ باش كيعطيك الا تخدا بي باش تجيك مقيم دائم انت والعائله ديالك ماشي بوحدك. غتقول لي كيفاش غادي نمشي نقلبوا على دي زوفر دومبلوا من غير الشركات اللي عطيتكم مرخص لهم؟ من احسن تمشي لهم هم. هاي كاين دي ترافايور. هادي البرانسيدوا كاينين خصاص. ها هو كونتين رونسيمون دومبلوا دو كارير فو شيرشي ان امبلوا. هادشي كله غادي نخليه لكم باش تدخلوا ترافايور كاليفي possibilité d'emploi كلهم. نشوفوا هادي بون كونكور اون انجلي كلهم ها هم اون انجلي. الناس اللي ناطقين ومتمكنين من لونجلي هادي فرصتكم. ندخلوا ترافايور كاليفي. نشوفوا هاتا هي بون ها مولي سي ان بي من 0 او ا بي. سولون هادو كاينين كيف قلت كاليفي سيمي كاليفي اي اوتمون كاليفي. كاينين 3 الانواع. هادشي كله غادي تشوفوه ونخلي لكم باش ما نطولش عليكم لان هادشي فيه شرح كثير. نتوما اللي غادي تبحثوا كل واحد اش غادي يلائمو. نخلي لكم هذاك كومون ابليكي هذاك لا بانك دومبلوا ديالهم حتى هي. الحاجه المهمه في هذا البرنامج هذه ديال برانس ادوار ان راه كيعطوا هاد الشركات المرخص لهم اللي شفتوا في الاول ها هم. لقيتي عقد عمل معاهم راه كتجي مقيم دائم. كيعطيك اون لتر دابوي بوغ افوار لا ريزيدونس بيرمانونت. كيعطيك رساله دعم للحصول على اقامه دائمه انت والعائله ديالك من البلد اللي غادي المقيم فيه. وحاجه ملي كيعطيك اون لتر دابوي اسمعوا مزيان بالنسبه لكم غتجيكم عاديه نو لان راه كتحيد لكم داك الشرط ديال خصها تكون عندك $12,000 ولا $18,000 في الكونت ديالك باش تقدم على ريزيدونس بيرمانونت في لونطري اكسبريس. سمعوها مزيان حيت لا هاد الشركات هادو عطوك الا تخدا بوي كيضمنوك بهذا المعنى. حتى تجي تشتغل عندهم وغادي تجي مقيم دائم انت والعائله ديالك. داك الشرط ديال تكون عندك 12,000 اي بلس في الكونت ديالك لي فون سيفيزون كنسموهم ما يعني كتستثنى منه وزيت اكزونوري منه. هذه راه خبر في هذا يعني مهم ومحفز بالنسبه للناس ما عندهمش هذه الامكانيات هذه. ولكن بشرط خاصك يكون عندك تعطيك هذه اوفر دومبلوا وتكمل معك الاجراءات. هاد الشركات كلهم برانس ادوار كيعملوا هادشي لانهم عندهم نقص في اليد العاملين بينغي د مان دافر. كنتمنى لكم حظ سعيد. شكرا لكم والى اللقاء.